قلة الاختلاط بالناس ليست ضعفا ولا هروبا، بل قد تكون عافية للقلب وراحة للنفس. ففي البعد عن كثرة المخالطة أمان من كثير من المشكلات، وسلام من الضجيج الذي يرهق الروح. هناك تهدأ النفس ويصفو الفكر، وتقل الخصومات والغيبة وسائر الذنوب التي قد يقع فيها الإنسان دون أن يشعر. وليس المقصود اعتزال الناس، بل اختيار من يستحق القرب، فراحة البال نعمة عظيمة. والعافية في بعض الأحيان أن تقلل من مخالطة من يسرقون منك السكينة ويثقلون قلبك بالتعب.